مرحبا بكم في هذه الحصة حول تمارين حول الدول الأصلية. فقرة الدول الأصلية إن شاء الله غندوزو دابا لواحد التمارين تطبيقية. غندوزو هاد السلسلة هادي ديال التمارين غتلقاوها في الباج وفي الجروب ديال الفيسبوك، في الباج ديال الفيسبوك وفي الديسكريبسيون غتلقاوه، وغتلقاوه في البداية ديال الفيديو. المهم على بركة الله غنبداو بالتمرين الرابع. التمرين الرابع اش كيقول لك؟ في كل حالة من الحالات التالية في كل حالة من الحالات التالية حدد الدول الأصلية للدالة F على المجال E. حدد الدول الأصلية للدالة F على المجال E. دابا الحالة الأولى، هاد السلسلة كي قلت لكم راه غتلقاوها في الديسكريبسيون. المهم ندوزو الحالة الأولى، نبقاو غاديين بحالة تنساليهم. ندوزو الحالة الأولى عاطيك F دو X تساوي جوج عامل 2 إكس زائد 3 الكل أس 5، وعاطيك إي هو آر. تنتوليا أول حاجة اش كتشوفو كتقولو لنا عندنا أي أس، عندنا دالة مرفوعة أس عدد. ألوغ هادي قاعدة كتوحي، أنا نقولكم قاعدة كتوحي القاعدة تاع أنا نقولكم قاعدة كتوحي لكم القاعدة تاع أي بريم أي أس آر، لحقاش هادي مرفوعة أس إن. ها أي بريم أي أس إن شحال كتساوي هادي؟ الدالة الأصلية تاع هادي القاعدة، الدالة الأصلية تاعها هي كرونت إف دو إكس تساوي واحد على آر زائد واحد أو آر زائد واحد. قاعدة متفقين؟ قاعدة متفقين؟ دابا نتا اش غدير؟ غتشد هاد الدخلانية هي أو، خاصك تشتقها. غتشد الدخلانية غتشتقها في الوسخ، جوج إكس زائد 3 شراستك هي جوج. كتقول هاد جوج كاينه هنا ولا لا؟ كاينه هنا، يعني هاد جوج باش نرومبلاسيها جوج إكس زائد 3 بريم. متفقين؟ اش تولي اف دو إكس؟ غتولي كتساوي جوج إكس زائد 3 بريم جوج إكس زائد 3 أس 5. ماداك الحد والو. عندك قاعدة اي بريم اي أس إن شحال؟ غير القاعدة تاعك. إذا كرونت إف دو إكس اش ولا تساوي؟ هي واحد على آر زائد واحد، يعني 5 زائد واحد هي 6. أو يعني جوج إكس زائد 3 أس 6 زائد 6. دايما خصك ديرو زائد 6، لحقاش قالك حدد الدوال الأصلي لهاد الدالة هادي راه مكتسماش دالة وحدة. فهمتوا ليا؟ هادي راه مكتسماش دالة وحدة، كتسمى دوال. عرفتي علاش؟ سي عطيها واحد اش غتولي؟ واحد على 6 عامل جوج إكس زائد 3 الكل أس 6 زائد واحد. هاد الدالة الأولى سي نعطيوها جوج، واحد على 6 جوج إكس زائد 3 أس 6 زائد جوج. سي نعطيها 3، واحد على 6 زائد جوج إكس عامل جوج إكس زائد 3 الكل أس 6 زائد 3. سي نعطيها 4. غتلقى غادي ومن اش غيولي عندك؟ ما غتوليش عندك دالة وحدة، غيوليو عندك دوال حقيقية. كدير لنا بحيث سي ابارتيغ ار. متفقين؟ بحال كيديرو الجواب. دابا غندوزو للدالة الثانية. الدالة الثانية عطاها لك، عطاك اف دو إكس تساوي واحد على إكس أو كاري. اف دو إكس تساوي واحد على إكس أو كاري عامل لواحد زائد واحد على إكس الكل أس 4. كتبو معايا مزيان. اش كتقول في هادي؟ كتقول نورمالمون هادي أس، يعني ها القاعدة اللي غنطبق. الوغ اش كيقول نورمالمون؟ خاصني نشتق دخلاني، خاصني نشتقها في الوسخ. واحد زائد واحد على إكس أو كاري بريم. الشقة تاع واحد هو زيرو، الشقة تاع واحد على إكس راه هو ناقص واحد على إكس أو
كاري. متفقين؟ هاد واحد اكس او كاري كاين هنا، وهاد الناقص كاين ولا لا؟ كاين حتى شي ناقص؟ ما كايناش. حتى خاصك تخلق ديك الناقص. باش تخلق ديك الناقص غتولي غدير اف دو اكس تساوي ناقص واحد على اكس او كاري، ضربنا في ناقص ناقص هي زائد. متفقين؟ عامل واحد زائد واحد على اكس الكل أس 4. هالناقص غتبقى هاد الناقص واحد على اكس او كاري هي هادي بريم غترومبلاسيها، غتولي واحد زائد واحد على اكس بريم في واحد زائد واحد على اكس أس 4. هادي اف دو اكس. دابا هادي شبهنا لهاد القاعدة ديالي. الوغ اش تشوف شبهنا لهاد القاعدة، الوغ اش نديرو برونت اف دو اكس دابا ولات كتساوي واحد على ار زائد واحد، يعني واحد على 4 زائد واحد هي واحد على 5. عامل واحد زائد واحد على اكس أس 5 اش أس 4 زائد واحد هي أس 5. متفقين؟ دابا غندوزو ديال زائد حاجة سحولية زائد واحد سي، بحيث السي ابارتيان ينتمي إلى ار، ضروري خصك تزيدو. متفقين؟ غندوز دابا لمثال آخر باش نحاول كلشي يفهم، ونفتح السبورة وندوز دابا أمثلة أخرين. هذا هو المثال الثاني. غندوز المثال الثالث. نفتح السبورة ندوز المثال الثالث. المثال الثالث عطاك اف دو اكس تساوي اكس ناقص 5 على جوج. بطبيعة الحال اف دو اكس تساوي اف دو اكس ناقص 5 على جوج جي درنا الرتبة 3 اكس او كاري ناقص 5 اكس زائد 7. صنتو لي هنا اي راه هو ار. هذا ماشي ما كنتسوقوش، حنا كنتسوقو في الدال الاصلي. خصنا نلقاو لما جا كنتسوقو لك الحقيقة دابا هاديك عارفة على ار، ولكن خصنا الهدف تاعنا خصنا نلقاو الدال الاصلية. دابا الدال الاصلية تاعها شنو غنديرو لها؟ دابا تصنتو لي كاينه شي قاعدة كتقول لك يو بريم كاينه شي قاعدة ديال دالة بجدار الرسمة 3 ديال دالة. ما كايناش قاعدة تاعها. شوف في الورقة ديال الدواء الأصلية اللي حيت لكم ديك النهار الديسكريبسيون، غنعاود نوحى لكم في الديسكريبسيون وما غتلقاوهاش. راه ما غتلقاوش الدالة الأصلية. حنا كنعرفو الدالة الأصلية وحدة هي بريم على جدار بالرتبة 3 تاعي. هذه الدالة الأصلية معروفة كلشي كيعرفها، اللي هي 3 جدار بالرتبة 3 تاع بي. هذه وحدة اللي كنعرفها. هنا عندنا جدار بالرتبة 3. الوغ كتقول شنو غندير دابا في هاد الحالة؟ شنو غندير؟ كتقول ما كايناش شي قاعدة ديال او جدار بالرتبة 3. اش غدير؟ هادي غتحاول تردها قوة. كيفاش قوة؟ غتولي اف دو اكس تساوي اكس ناقص 5 على جوج اكس او كاري ناقص 5 اكس ناقص 7 الكل أس 1 على 3. علاش؟ قاعدة جدار بالرتبة 3 تاع اكس هي اكس أس 1 على 3. ديما اللي كيكون في الرتبة كيولي في المقام. راكم قريتوها في الدورة الأولى. هذا اللي كاين في الرتبة ولا في المقام. دابا نتوما اش خاصكم ديرو في الوسع؟ اش قلت لكم؟ كاينه اون بريم في اس ار. غتشدو هادي غتشتقوها في الوسخ. انا الشقه قدامكم. عندكم اكس او كاري ناقص 5 اكس ناقص 7 زائد 7 بريم. شنو الشقه ديال اكس او كاري؟ هو جوج اكس. شنو الشقه تاع 5 اكس؟ هو ناقص 5. شنو هو الشقه تاع 7؟ هذه اسمحوا لي. شنو الشقه تاع اكس او كاري؟ هو 2 اكس. الشقه تاع 5 اكس هي 5. الشقه تاع 7 هي 0. متفقين معايا لحد دابا؟ ولكن فاش كتلاحظ هاد
إكس ناقص 5 على جوج. إكس ناقص 5 على جوج. باش تولي عندك هنا إكس ناقص 5 على جوج، باش غتحاول تعمل هنا، غتحاول تعمل هنا، شوف مزيان ولا تصنتولي بلا ما نديرو التعميل هنا. أنا غنقول لك التعميل بجوج، غتولي هاي بجوج عامل لي إكس ناقص 5 على جوج. هاهو جوج عامل إكس ناقص 5 على جوج. علاش كاين عندك هنا إكس ناقص 5 على جوج؟ هاد جوج مكايناش هنا، خاصك تخلقها. باش تخلقها خاصك تضرب في جوج وتقسم على جوج. اش تولي هادي كتساوي؟ هي جوج على جوج عامل إكس ناقص 5 على جوج عامل إكس أو كاري ناقص 5 إكس زائد 7 الكل أس 1 على 3. مازال تحل دابا والو. هادي غتولي هي 1 على جوج في جوج، بجوج بعدتها حتى في هاد القضية. عامل إكس ناقص 5 على جوج عامل إكس أو كاري ناقص 5 إكس زائد 7 أس 1 على 3. دابا اش ولات؟ شوفو معايا مزيان هادي، واش هي هادي؟ هادي نرومبلاسي بهادي بريم، هنا تولي 1 على جوج عامل إكس كاري ناقص 5 إكس زائد 7 بريم عامل إكس كاري ناقص 5 إكس زائد 7 أس 1 على 3. هادي بقات 1 على 3. دابا ولات في بريم في أس إر، هي 1 على إر زائد 1. واحد ليش؟ حيت عاد غيبقى مغيأثرش، هي هو 1 على جوج. عندك في بريم في أس إر هي 1 على إر زائد 1، يعني هي 1 على 1 على 3 زائد 1. إكس كاري ناقص 5 إكس زائد 7 أس إر زائد 1، يعني أس 1 على 3 زائد 1. شافي دابا غتوحد دابا المقامات هنا، غتبقى 1 على جوج، مقام وحدنا فينا هو 3، 1 3 زائد 1 ديال 4، يعني 4 على 3 عامل إكس كاري ناقص 5 إكس زائد 7 1 3 هادي تا هي أس 4 على 3. هاي أس 4 على 3. نكملو هنا، هادي غضرب في واحد في المقلوب. شتولي؟ غتولي كرونت اف دو اكس كتساوي، سمحوا لي منين بدينا حنا الدالة الأصلية؟ بدينا من هنا، يعني من شوف منين سمحوا لي منين حنا بدينا هاد القاعدة ديال كرونت اف دو اكس 1 على ار زائد 1، بدينا من هنا، يعني خاصك دير كرونت اف دو اكس. من فين تولي كرونت اف دو اكس؟ زائد سي. هادي بطبيعة الحال راه فكرناها على شكل هاد القاعدة، باش الدالة الأصلية تاعها باش نردوها على الدالة الأصلية تاعها. يعني ملي درت كرونت اف دو اكس، ملي درت كرونت اف دو اكس خاصك دير زائد واحد الثالثة تسميها سي، زائد واحد الثالثة تسميها سي ضروري. هادي اش غدير؟ واحد على جوج فاش؟ هادي في مقلوب، يعني في 3 على 4 عامل إكس كاري ناقص 5 إكس زائد 7 أس 4 على 3 زائد واحد السي بطبيعة الحال. واحد 3 شحال؟ 3 واش في 4 8 إكس كاري ناقص 5 إكس زائد 7 أس 4 على 3 زائد سي. هاهي لقيتيه، ديك كرونت اف دو اكس. نتمناو حتى دابا تكونوا فهمتوني في هاد القضية، نتمناو حتى دابا تكونوا فهمتوني في هاد الشيء اللي كندير حتى دابا. دابا غندير دابا مثال آخر، ندوز مثال آخر. دابا عطاك دالة أخرى، ناخد دالة أخرى. دابا عطاك اف دو اكس تساوي، عطاك دابا اف دو اكس
واحد على جذر مربع 2 إكس زائد واحد. و إي طاق المجال إي هو إر إطوال بلس صافي إر إطوال بلس هو هذا صافي. دابا اش غدير فيه؟ شوفوا الوقت تاع القواعد. في كاين عندنا جدر المقام، كتعرف واحد القاعده خصك تكون حافظين قاعده اخرى، يو بريم جدر مربع يو هي 2 جدر مربع يو. هذه قاعده تانية. الدال الاصلي تاعها هي كرونت اف دو اكس تساوي كرونت اف دو اكس تساوي 2 جدر مربع يو. الوغ اش غدير؟ يو بريم هي اللي كاينه في المقام، هادشي دابا اللي كاينه في المقام غتشقها في الواسع. عندك جوج اكس زائد واحد بريم هي جوج، وكتشوفو مكيناش عندك جوج، انت خاصك تخلق جوج. باش تخلق جوج غضرب في جوج تقسم على جوج، يعني اف دو اكس غتولي تساوي واحد على جوج قسمت على جوج ضربت جوج على جذر مربع 2 اكس زائد واحد. هاد جوج غنرومبلاسي بهاد باش اكس زائد واحد بريم، يعني تولي واحد على جوج في 2 اكس زائد واحد بريم جذر 2 اكس زائد واحد. لحد ما تكونوا فهمتوني. دابا عندك اي بريم على جذر اي هي جوج جذر اي. دابا هادي شحال؟ هي واحد على جوج غتبقى هادي كرونت اف دو اكس. شنو الدال الاصلي تاعها؟ هي جوج جذر اي، يعني فاش جوج جذر 2 اكس زائد واحد بطبيعة الحال زائد واحد الصفر. جوج غتختلف مع جوج شحال تبقى؟ جذر 2 اكس زائد واحد الصفر. هانتي بيت الدالة الأصلية تاعها، يعني كلشي خصك تكون حافظ القواعد تاعها. تالقين فهمتوني. دابا ندير الدالة الأصلية وحدة أخرى، عطاك إكس عطاك فيري الدالة الأصلية اللي عطاك بصح صبور، عطاك إكس أو كاري اف دو إكس كتساوي إكس أو كاري جذر مربع إكس أس 3 ناقص 8، و إي هو المجال 2 مفتوح اللي يساوي بين. كاينه في المقام خاص تكون إكس تساوي 8 جوج، وإلا كانت إكس تساوي جوج أس 3 شحال؟ 8 ناقص 8 هي زيرو. شي حاجة على زيرو مكاينش زيرو مكتوبة في المقام، ماشي درنا جوج محلول متفقين. دابا حنا غنبداو نوجدو الدالة الأصلية. دابا هادي كاين عندك جذر في المقام، هذه القاعدة اللي غطبق القاعدة اللي غطبق شوف متفقين. دابا انت اش كتقول؟ خاصني نشد هادي نشقها في الواسع، هاجي نشقو إكس أس 3 زائد 8 بريم. شحال شاقة إكس أس 3؟ هي 3 إكس أو كاري. كتقول 3 إكس أو كاري الشاقة ديال 8 زيرو، يعني بلا ما دير زائد زيرو بلا ما دير زائد زيرو. متفقين. اش كتقول؟ كتشوف البسط، هنا عندي إكس أو كاري، ولكن نورمالمون خصها تكون 3 إكس أو كاري. هنا شنو ناقصك؟ 3. باش تخلق 3 غضرب في 3 وتقسم على 3، غتولي اف دو إكس تساوي واحد على 3 في 3 إكس كاري جذر مربع إكس أس 3 ناقص 8. دابا 3 إكس أو كاري غنترومبلاسي في إكس أس 3 زائد 8 بريم، هادي عفوا ناقص. شوف غتشد هادي إكس 3 ناقص 8 وكتشتقها كي قلت لكم، الشاقة تا هي 3 إكس أو كاري. ملي شاقينا خلقنا بقينا ناقصين 3 بغينا نخلقوها، ضربنا في 3 وقسمنا على 3. دابا عندك 3 إكس أو كاري غترومبلاسي في هادي. دابا شحال تولي؟ واحد على 3 فاش إكس أس 3 ناقص 8 بريم
على جذر مربع إكس أس 3 ناقص 8. عندك قاعدة ديال أو بريم على جذر أو هي 2 جذر أو داير الأصلي تاعها، يعني كرونت إف ديال إكس شحال غتولي تساوي 1 على 3 بطبيعة الحال فيه 2 جذر مربع إكس أس 3 ناقص 8 زائد 1 سي. ديما هاد السي ديما وليو دي فوا، عاد كنت نساوي ديما وليو دي فوا السي. هاي متفقين شحال هي 2 على 3 جذر مربع إكس أس 3 ناقص 8 زائد سي. هاي هاتوين الجدول الأصلي تاعها. متفقين لحد دابا؟ مازال لحد دابا والو. دابا نكمل ندوزو مثال آخر. ندوزو مثال آخر. هاد المثال عطاك إكس على عطاك إكس إف دو إكس تساوي إكس على جذر مربع 3 1 ناقص إكس كار. فهادي اش كتقول؟ كتقول عندي جذر مربع 3 كلشي كيعرف هاد القاعدة. إلا كانت عندك أو بريم على جذر مربع 3 تا أو الدالة الأصلي تاعها هي 3 جذر مربع 3 تا أو، تكون حافظين هذاك تكون حافظها زائد 1 سي بطبيعة الحال. هاد السي حنا كنكتبوها هاد القاعدة تكون حافظها الدالة الأصلية تا أو بريم على جذر مربع 3 تا أو. هادي نطبقوها. اش كتقول؟ هاد إكس نشقوها، يعني هادي خصنا نديرو لها الشقاق. الشقاق تا 1 ناقص إكس أو كاري شحال؟ الشقاق تا 1 هو 0، الشقاق تا ناقص إكس أو كاري هي ناقص 2 إكس. كتشوف البسط اش ناقصك؟ ناقصك ناقص 2 إكس، يعني خصك تخلقها. باش تخلقها اش غتولي؟ غتولي اف إكس شحال غتولي تساوي؟ غتولي تساوي ناقص 1 على 2 فاش؟ ناقص 2 إكس ضربنا في الناقص في الناقص باش تولي عندنا هنا زائد، وضربنا في 2 قسمنا على 2. متفقين ولا لا؟ متفقين. على جذر مربع 3 1 ناقص إكس أو كاري شحال غتولي؟ هي ناقص 1 على 2 في هاد ناقص 2 إكس غنبلاصي بهادي هي 1 ناقص إكس أو كاري بريم على جذر مربع 3 1 ناقص إكس أو كاري. المهم ملي رديناها كتشبه هاد القاعدة هادي هاي أو بريم على جذر مربع 3 أو، غنحاولو نردوها على هاد الشكل، يعني غتبقى ناقص 1 اللي غتبقى الدالة الأصلية تاعها شحال؟ هي 3 جذر مربع 3 ديال أو، يعني هي 3 جذر مربع 3 فين هي أو؟ أو كتكون دالة 1 ناقص إكس أو كاري زائد 1 سي بطبيعة الحال، دابا خصكم تزيدوها. هادي كرونت إف دو إكس، أما هادي باقا إف دو إكس. متفقين لحد دابا؟ دابا غندوزو آخر مثال في هاد التمرين هذا. عطاك إف دو إكس كتساوي بطبيعة الحال المجال هنا، المجال في الحالة هادي عطاك المجال عطاك هو ناقص 1 بواحد. أنا نسيت دابا كتبتو يجيكم السلسلة راه غتلقاوها في الديسكريبسيون. عطاك إف دو إكس في هاد المثال عطاك إف دو إكس كتساوي إكس أو كاري على 1 زائد إكس أس 6 إكس أس 6. هاي إكس أس 6 الدالة الأصلية تاعي عطاك إي هو وهاد الدالة الأصلية تاعي اش غدير؟ دابا هاد إكس أس 6 غتحاولو تفكوها. شناهي؟ هي إف الدالة دي خاصة بسيونسمان هي إكس أو كاري 1 زائد اش؟ هاد إكس أس 6 راهي إكس أس 3 الكل أس 2. راك عارفة هادي، أنا عرفت هي هادي ولكن باش حصلت بهادي أنا نشرح لكم. كتعرفو الدالة كلشي كيعرف فيكم هاد الدالة 1 على أو بريم على 1 زائد أو كاري
اف دو اكس هي ارك طونجونت يو، هذيك خاصة بسيونس مات، كلشي عارفها. يو بريم على واحد زائد يو كار، متفقين؟ دابا يو كار خاصك تخلق يو كار، يعني خاصك تخلق من اكس و 6 خاصك تخلق اكس، خاصك تخلق شي حاجة أس 2، يعني أس 6 خاصك تفككها، غتولي هي اكس أس 3 الكل أس 2. متفقين لحد دابا؟ كيفاش خلقناها؟ دابا فاش كاين يو بريم، يو بريم يعني هي يو، فين يو هنا؟ فين يو؟ قارن لي هادي مع هادي، يو راهي اكس أس 3، يعني اكس 3 غتشدها غتشقها في الوسع، اكس أس 3 غتعطيك هي 3 اكس او كار، كلشي عارف. هاد 3 اكس او كار غادي ترومبلاسي هنا، هنا كتشوف فوق اش كتشوف؟ كتولي عندي اكس او كار، ولكن انا ناقص لي 3، الوغ غنضرب في 3 ونقسم على 3، يعني اف دو اكس غتولي تساوي هاي غتولي 1 على 3 في 3 اكس او كاري على 1 زائد اكس أس 3 الكل أس 2. درت لحد دابا والو، ضربت في 3 وقسمت على 3، ضربت في 3 وقسمت على 3، هادي غنرومبلاسي بها اكس 3 بريم، اش تولي هادي؟ 1 على 3 اكس أس 3 بريم على 1 زائد اكس أس 3 الكل او كار، اش كتساوي؟ دابا ملي حولنا لهاد القاعدة هادي، إذا غادي نبدل الأصل تاعها 1 على 3 عاد غيبقى ميأثرش، هادي يو بريم على 1 زائد يو، هاي يو بريم على 1 زائد يو كار هي ارك طونجونت بي، دابا هادي هي ارك طونجونت تاع اكس أس 3 زائد 1 صفر بطبيعة الحال. صافي هانتوما جبدتوه. هكذا قد انتهينا من التمرين هذا، هكذا قد انتهينا من التمرين هذا. في الحصة المقبلة إن شاء الله غندوزو بقية التمارين إن شاء الله.